السلام عليكم، اهلا وسهلا صحاباتي الزوينات، ميمات الغاليات، وما نساش حتى خوتي العزاز. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير، ما يكون ناقصكم حتى خير ان شاء الله. فيديو جديد ونهار جديد مع اختكم نهيله. ما تنساونيش من les likes ديالكم والتشجيعات ديالكم، التعاليق ديالكم الزوينة اللي كتفرحني وكتخلي دائما الابتسامة مرسومه على وجهي. شكرا لكم بزاف بزاف واللي يخطيكم عليا يا ربي. اليوم ان شاء الله فيديو روتين مسائي من مور الغدا، غادي نشارك معكم روتين هكا كيفاش دوزت العشية ديالي. صراحة درت نقيت فيها غير الكوزينة شوية، لأنه صراحة راكم عارفين ملي جلست من الخدمة ما قصتهاش نهائيا، يعني كنقضي فيها الشغل ولكن ما بحال البوطه ما مسحتها ما والو، يعني الغبرة كاينه، كلشي خاصو يتمسح، بحال القراعيات العطريه خاصهم يعمروا، بزاف ديال الحوايج. يعني داكشي اللي خاصني نديرو راه درتو اليوم، لانه الصراحة ان شاء الله راه قربت عاوتاني ندخل الخدمة، ف قلت نيسر شوية نصبن نجمع بعدا الصابون حيدته عليا، درت ليه نهار صبنته، صافي هادشي اللي كاين. ما كنشاركش معكم لانه داكشي عندي كثير الصراحة، بقيت جالسة تتجمع عليا الشقة بزاف، الصابون بزاف، داكشي علاش صافي بقى عطيت الراحة لراسي واحد شوية. عاد نط جمعت الدار، خملت بيت النعاس، المرحله اصلا déjà عندي مخمل، يعني من تحت السداد داكشي راه نقي، الزربيه راه نقية، يعني غير كنسوس الطلامات كندوز واحد الشطيبه فاعله تاركه الزربيه، كنمسح الغبرة صافي. الكوزينة يلاه قلت لكم اليوم غادي نمسح الغبرة، لقيتها مغبره بزاف بزاف، ما نعاودش لكم واخا كتبان نقية ولكن راه الغبرة عرفتي كدوزي صبعك هكا كيبان لك الغبرة. فغنخوي هادشي كامل اللي فوق ال potager وغادي ندوز هكا واحد الشبكة فيها تي de javel ونشف، وغنمسح هاد les articles كلهم، الديكورات كلهم، هادشي اللي عندي فوق ال potager غادي نمسحو، غادي نعمر اللي خاصها تعمر وتحيد اللي خاصها تحيد، ورجع معكم ان شاء الله نكملوا la vidéo ديالنا. صافي هنايا غادي نعمر هادوك القريعات ديال les pâtes اللي كنحطهم هكا فوق ال potager، راكم عارفين شوفوا زعما بقى فيهم غير شوية شوية، قلت هكا نعمرهم. وبغيت نجاوب على واحد السؤال اللي جاني البارح عند ثلاثة المتتبعات، كيتفرجوا فيا في القناة ولكن مشاو لفيديوهات قدام، كنت هضرت على الدبلومات اللي عندي وسولوني قالوا لي عافاك نهيله قولي لينا اشنو قارية نتيا وشنو درتي من مورا، لانه انا حدي قريت ال sixième، يعني كملت ال sixième صافي ما كملتش الباك. قالوا لي اشنو درتي مورا الباك، كيفاش قريتي في l'ITF. فالا كنتو في مراكش انا قريت في ال OFPPT اللي كاينه في العزوزيه، راها معروفة ديال الفندقه. فملي كتكوني مثلا عندك مستوى ديال السنة الثالثة اعدادي مثلا ال quatrième او ال sixième، فكتقراي عندهم عام ديال agent restauration، كتقراي فيها عام النص كتقراي فيه service يعني السربايه، والنص الاخر كتقراي فيه cuisine، يعني كتولي commis de cuisine. ملي كتصافي كتكملي وكتنجحي في الامتحان وكل شيء pratique و théorie، كيعطوك الدبلوم ديالك. من موراها بغيتي تحبسي، يعني من موراها الا بغيتي تخدمي في ال service وال cuisine فراكي كتخدمي، الا بغيتي تزيدي تخصص فكتختاري، كاينه تخصص في ال pâtisserie boulangerie، كاين تخصص في ال cuisine، وكاين تخصص في السربايه يعني في ال service. انت من بعد كتختاري، لكن الاختيار كتختاري اللي بغيتي. فانا اختاريت technicien de pâtisserie boulangerie، يعني انا دابا commis de pâtisserie. ومن بعد صافي كتقراي فيها عامين ديال التخصص وكتاخدي الدبلوم ديالك، ومن بعد كتبداي المشوار ديالك اللي صعيب بزاف، انك تقلبي على خدمه، انك تصايبي واحد ال CV زوين. وباش تصايبي ال CV خاص يكونوا عندك بزاف ديال les expériences، بزاف ديال خدمتي بزاف ديال البلايص، لانه هذا هو المشكل في هذا ال domaine هذا. ملي كيشوفوا ال CV ديالك انك ما مدوزاش les expériences بزاف وما مدوزاش، يعني كيشوفوا حتى السميات ديال les hôtels اللي خدمتي فيهم، فراه ما كيقبلوكش نهائيا. اما ملي كيشوفوا لوطيل ديالك مثلا اللي خدمتي فيه راه زوين ومعروف في مراكش مثلا، انه مراكش معروفة بلوطيلات بزاف ومعروفة بهاد ال domaine هذا ديال السياحه، كيشوفوك l'expérience اللي دوزتي، شحال ديال التجربة اللي دوزتي، فكيقبلوك. صعيب شوية ولكن الانسان ما كيبغيش، الانسان ما خاصوش في هاد الطريق هادي ما كيبغيش يستسلم. خاصك تبقاي صامده حتى تلقاي الخدمة ان شاء الله، ونتمنوا التيسير للجميع يا ربي. صافي هنا غادي نمسح هاد القريعات ديال العطريه، انه غاسلاهم شحال هادي، قلت بلا ما نخويهم عاوتاني ونغسلهم، بركة غير هاد ال produit هذا راه تبارك الله ما شاء الله كيرجعهم كيبريو، خصوصا هاد ال inox هذا كيرجعو كيبري. صافي عمرتهم بالعطريه اللي عندي، مسحت هاد الشبيكه ديالهم وغادي نمسحهم هما غير بزويف وصافي، وغادي نرجعهم لبلاصتهم ان شاء الله. هنا راه هذا الفيديو هذا راه ما درت معكم لا شهيوه لا حتى حاجه، درت معكم غير روتين ديال الكوزينة فاش نقيتها وعمرت كل حاجة وستفت كل حاجة لبلاصتها. وفي اخر الفيديو ما تزابيوش، واحد الحاجة زوينة غادي نشارك معكم هكا كمشتريات، ولا بغيتو حتى نتوما علاش لا تكومونديو، راه ماشي اشهار البنات، اقسم بالله ما اشهار، راني مخلصة فلوسي، غير هكا قلت نتساعدوا مع بعضياتنا ونوريكم الاخت اللي كتبيع هاد les coffrets هادو ديال les miniatures د البارفان زوينين بزاف. هادو راه البنات ال high copie، يعني ماشي كنقولوا حنايا دوك l'imitation، لا كاينين l'original وكاينين ال high copie. كتكون l'original يعني الاصلية كتكون بالثمن وكيكون تابعه ال high copie ديالهم هما هادو. هاد ال coffret هذا كيتباع ب 265 درهم، فإلا شريتي deux coffrets، الا شريتي جوج coffrets من هادو، كتختار كتعطيك cadeau ريحه، كتختاري نتيا le choix ديالك. هذا خديت انا هذا ال coffret هذا ديال جورجيو ارماني اللي روايح واش نقول لكم خطيرين وغزالين، وخديت ال coffret الاخر اللي سميتو ديور، وكل ريحه مختلفة على الاخرى، ماشي كلهم نفس الريحه، لا كل قرعه ريحتها يا سلام وحده تنسيك في الاخرى. وكيف قلت لكم هي دايرة هاد ال promotion هادي، الا خديتو هذاك deux coffrets كتعطيكم ريحه فابور وكتختاروها نتوما من الاختيار ديالكم. انا اختاريت Libre، وما ادراك ما Libre، شكون اللي ما كيعرفش Libre؟ صراحة ريحتها فنه وكلاسيك. وكاينه L'Interdit، كاين اولمبيا، كاين دوتشي غابانا، كاين غوتشي Bloom، كاينين بزاف ديال الروايح اللي كتختاروا نتوما. والا ما بغيتوش تاخذوا هاد les coffrets اللي فيهم les miniatures، يمكن لكم تاخذوا هاد الروايح هادو اللي يعني كبيرة بحال هكا. راه كاين تبارك الله الاختيارات عديده، راه دخلوا غير الاميرة Shop Officiel في الانستغرام، اميره Shop Officiel، غنخلي لكم le lien ديال الانستغرام ديالها، هي راه جارتي وسا كنتساعدوا مع بعضياتنا مسكينه، يلاه باديه هذا ال projet هذا. غنحط لكم le lien ديال الانستغرام ديالها في صندوق الوصف اولا في اول تعليق مثبت، ودخلوا عندها وشوفوا تبارك الله الصفحة ديالها فيها تبارك الله شلا ما يدار فيها، عندها les gels douche ديال فيكتوريا سيكريت مع les brumes ديالهم، وهاد les pinceaux والعكر وال traçage ديالو، مسكينه عطاتهم ليا cadeau. يعني ملي كتاخدي هكا شي حاجة من عندها، كتكوموندي شي حاجه، كتعطيكم هكا des petits cadeaux. كتختاري نتيا les petits cadeaux على حساب داكشي اللي عندها هي كتختاري. انا اختاريت ال rouge à lèvres هكا nude مع ال traçage ال crayon ديالو، وهاد les pinceaux ديال المكياج صراحة اللي ما عنديش، كانوا عندي وخسراتهم ليا بنتي، والله تخسراتهم ليا. و وريتكم هنا هاد البوشيطه هادي، هذا هو اللوغو ديالها اللي كاين في الانستغرام، وها كتعطيكم حتى هاد petite carte كتقول لكم زعما شكرا لانكم تقديتوا من عندهم، كدير لكم السمية ديالكم فيها. وخديت من عندها حتى هاد راه كدير حتى هاد les bijoux inoxydables، راه زوينين ما وحق الله، انا بعدا كندير فيهم الريحة وكلشي، الماء ما كيكحلوا ليا ما كيبيضوا ما والو. خديت هاد ال gourmette هادي اللي معروفة هاد الشكل هذا، ما عرفتش اش كيقولوا ليه الصراحه، ما عرفتش والله ما عرفت، راه هي اللي كنت خديت من عندها الخاتم. عقلتوا على الخاتم اللي كنت قديت. وراه هي اللي كنت خديته من عندها، هي اللي كتبيع هذا الشيء. ها هو الخاتم راه دايراه معاهم. وخديت حتى السنيسله، شوفوا غير البواطه اللي كتعطيكم فيها les articles ديالكم، صراحة عندها داكشي زوين. وخديت حتى السنيسله في نفس الشكل اللي في ال gourmette، هكا زعما باش يكون عندي ensemble. المهم الا عجبتكم شي حاجة فدخلوا عندها، دخلوا عندها الانستغرام، وغنخلي لكم حتى نمره الواتساب ديالها، تواصلوا معاها، راه يعني كتساعد معكم ان شاء الله. وهذا الشيء اللي كاين. بسلامه عليكم حبابي، وكنتمنى الفيديو كان الاعجاب ديالكم، وتهلاو في ريوسكم وما تنساونيش من اللايكات ديالكم. بسلامه عليكم وبوسه كبيرة ليكم.